واش؟ ربي يعوض. زيد ادعي لي واحدة اخرى. مريقل وش مريقل؟ يا ودي ربي يستر. ياه والله ربي. الله يفتح عليك. واش الجرة واش؟ يا ودي. الربح ها. ها قال لك ها اروح لي. اهلا وسهلا ومرحبا. 505 قل في ال capot تاعها، العظمة زينة، العظمة ما تخلطش، العظمة يا عزيزي المشاهد شاهد وتمتع. قال لكم الموتور، موتور مريقل، قال لكم موتور وباطا، باطا quatrième، ال quatrième suspension مريقل، الله مريقل. قال لكم شوية القدام ناقصه حوايج قليله، بصح امشي امشي اختار وين حبيت. افتح لي افتح، راها تسكر centralisée. صنايديك ثاني l'année تاعها زين. هات لي رقم الهاتف، اروح اروح حبيبي حبيبي. 0774 505 صلاة النبي. تبيع تبدل ولا تبيع برك؟ بيع برك. قال لكم بيع. 0 774 0774 59 59 66 66 35 35. اصبر شوف ندير لها فوتو فين هاك. هاي تربح، اروح ليا من هناك. ذاك نروح ندخل لكم centralisée، قرعة الغاز، امورها كلش واضحة. تركب وتختار تقضي صوالحك به. هاي افتح لي شوف ال numéro، الجدالات، الدقائق الداخل زينين ولا مش زينين؟ خيرات اللهم صل على الحبيب. عيطوا عليها قال لكم راني نبيع وراني مسهل في البيع، وراها قا كلمتين زينين طيبين نبيع. ارواح عزيزي المشاهد الشاهد، قال ال numéro جدالات كلش بال garantie، دقادقها كاع زينين هنا ما تخلط والو. قرعه الغاز، batterie W، batterie 10 ايام، 10 ايام نشتريها. هاي عيطوا عليها وراك ساكن حبيبي هنا عين وسارة، راني في وسارة هنايا. قال لكم روحوا ليا راني في عين وسارة ومرحبا بكم. والامور كاع واضحة تاعك، وعطاها référence scanner كتابه كلش مريقل مريقله حبيبي. هاي ربي يحفظكم ان شاء الله والسلام عليكم.